الله، اللهم صل على محمد وال محمد. والوجبه اليوم دمار، جبن بيتزا، شوفوا لي 180 غرام، اللي كان ينباع ب1500 وناس تبيعه ب2000 دينار، لان معروف طعمه، ماركة تيوان، ب500 دينار بس. والجبن الهنغاري 8 قطع، صنع فيه هنغاريا، فد شي خرافه والله العظيم. اخو كير هذا جاي ينباع ب1000 دينار بس. بودرو ابو ال500 3 ب1000. الكرافت هذا standard الستاندرات طبعا، الكرافت الحجم الوسط اللي ينباع 2 الا ربع يمنا ب1000 وربع بس. ice coffee، قهوة مثلجه، السعر السابق 1000 دينار، السعر الحالي 500 بس. المراعي، طبعا المراعي غني عن التعريف، او الشيدر المراعي وتاريخ بعيد، اللي ينباع ب 500 بكل المحلات، يمنا بربع دينار بس. القشطة بقاه ام ال 500 يمنا بربع دينار بس. نيجرا، ارقى نوعية بالسوق هاي، بس ما معروفة ومظلومه والله العظيم، بربع دينار بس. ابو ال 500 تعرفونه شيء اكيد، شايفينه، هم شيدر مطبوخ، 3 ب1000 بس. شوفوا له هاي الروبه الزبادي ام ال1500 ب750 بس. وهاي القنبلة بعد ماكو ب2.5 ب3000، ام الجاموس صارت، وماركه الروضة كلها تعرفها، صارت ب1500 بس. تجون وتدللون واهلا وسهلا بكم. شوفوا له هاي الاجبان اللي على الربع، طبعا قنابل ذن مو اجبان، ماكو بربع دينار. هاي كانت ب 750، شوفوها لان الطعم عالمي. هالة استرالي، جبن استرالي، السعر السابق 2.5، السعر الحالي 750 بس. مجمع فلس ونص للعروض الخاصة، تجون واهلا وسهلا بكم.